Salam alaikum بنات, Inch'Allah تكونوا بخير. كيما راكم تشوفوا une nouvelle recette aujourd'hui, la recette تاع les meringues avec des couleurs pastel, le rose pastel, le bleu pastel, le vert pastel. Okay, le violet aussi qui est très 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 joli. Les meringues على بالكم c'est très tendance هذا العام, c'est très chic. ثانيك تقدروا ديروهم في les anniversaires تاعكم, les buffets de naissance ولا les mariages ولا les fiançailles, تقدروا ديروهم في des petits sachets كيما راكم تشوفوا وتعطيهم هكذا les invités تاعكم et tout. Donc c'est très très beau. نحتاج في هذه la recette 200 g de sucre et 100 g تاع le blanc d'œuf. Donc اللي حبيتو دوبليو, il faut toujours doubler, enfin la quantité تاع le blanc d'œuf, il faut doubler la quantité تاع le sucre. Donc ولا درتو 150 g تاع le blanc d'œuf, ديروا 300 g تاع le sucre. ولا درتو 200 g تاع le blanc d'œuf, ديروا 400 g تاع le sucre, ainsi de suite. Donc de préférence البنات وزنوا البلان دوف تاعكم باسكو سا ديبون من البيض, كاين بيض شويه كبير كاين صغير. moi pour ma part درت 3 œufs 3 بلان دوف. ونحتاجو تان لي دوي. انا استعملت هنايا لي دوي, هذا لا دوي هذه اللي تجي مسنه بزاف, واستعملت ثاني لا دوي تاع لا فوي, هذه هي اللي راني نوري لكم, ولا دوي تاع لي غوز. بزاف البنات اللي قالوا لي ورينا لا دوي اللي درتيها باش درتي لي غوز تاعك في لا فيديو اللي مقبل. دونك لا دوي, هاد لا دوي معروفه في الموند اونتيي, هي لا دوي 1 ام 1 ام. يعني كي تروحي عند هذوك اللي يبيعوا لي تروك تاع لا باتيسري, دوموندي لهم لا دوي تاع لي غوز 1 ام ولا 1 ام. دونك يعطيولك هذه الي كونو دان الموند اونتيي. ونحتاجو تان لي كولورون اليمونتير دو بريفيرونس en gel. اللي ما عندهاش c'est pas grave, دير en poudre. Donc on va commencer la préparation. toujours كي ديروا لو بلان en neige, لازم toujours البول تاعكم يكون نقي, والبلان تاعكم ثاني ما يكونش فيه قطره تاع لو جون باسكو لو بلان من بعد ما يطلعش. دونك نخلطوا لو بلان مع لو بلان مع لو سكر, نديروهم او بان ماري حتى يذوب هذاك السكر, يعني توشيو بيديكم حتى يذوب لكم السكر وتنحيوه من لو بان ماري. ensuite ديروهم في البول تاعكم. ensuite ابداو خلطوا هاد لا بريباراسيون à vitesse moyenne, ومن بعد vers la fin à vitesse maximum. كما راكم تشوفوا البنات لا بريباراسيون راهي بريت. لا ميرينغ تاعنا راهي واجده, اي عندها هذاك لو باك ولا هذاك المنقار. هنايا انا قسمتها ان 3 بارتي, درت لا كولور روز بلو اي فير. دونك الفير ما درتش بزاف, يعني ما درتش فيه بزاف باسكو حبيت ندير برك هذوك لي فوي. هنا باش فيكسيت لو بابي سولفيريزي تاعي باش ما يبوجيش مع لو بلاطو تاعي. درت غير شويه لا مورينغ من التحت باش جوست تحكم لي لو بابي سولفيريزي تاعي.
البنات اللي هنايا سي با دي باتوني سبيسيال تاع لي مورينغ و كوا كو سو سوا هادو سي دي سامبل باي يتباعوا ان بو بارتو سي دي باي اون بابيي يعني جاو طوندونس هاد العام خرجوا بزاف تلقاوهم ان بو بارتو شوفوا البنات هذه شحال خرجت شابه بزاف وكنعرف يمكن درتهم كاع هكذا ولا كانت عندكم لوكازيون ديروهم هكذا سي تري جولي دونك هذيك لا بوش اللي كانت فيها لا مورينغ روز فيديت لداخل هذيك لا بوش اللي كانت فيها لا مورينغ بلو صرا ان ميلانج وخرجوا هاد لا روز خرجت لي هايله وشابه بزاف je l'ai décoré juste des petites perles bleues nacrées خرجوا هايلين وانا البنات جي ديكوري جوست دي بيرل بلانش sans rien du tout ما حبيتش نخلط في لي كولور اي تو باسكو il faut rester quand même dans la simplicité هكذا تخرج لكم الحاجه تاعكم متحوفه وشابه واوريجينال. Pour la cuisson البنات على بالكم بلي les meringues étaient beaux à température très basse pendant 1 heure. Donc اللي عندها ان فور اللي تهبط لا température تاعو حتى ل 100 دوغري تقدر ديرهم pendant 1 heure يطيبوا لها très bien. Pour ma part انا الفور تاعي سخون بزاف دونك واش درت شعلت الفور تاعي à température basse يعني انا الفور تاعي وقيله température basse c'est 150 دونك شعلته pendant واحد 20 مينوت افون خليته يسخن بيان درت لي مورينغ تاعي حسبت ميم با 2 مينوت غير يبداو يحماروا على باز نورمالمون ما يحماروش ميم با دونك ميم با 2 مينوت طفيت عليهم وخليتهم لداخل حتى بردوا كومبليتوم حتى الفور تاعي برد وخرجوا لي تري بيان دونك البنات اللي عندهم الفور كيما تاعي اللي سخون بزاف شعلوا الفور تاعكم على لافونس ا تمبيراتور باس ديروهم واحد 2 3 مينوت با بلوس وطفيو عليهم وخليوهم pendant 1 heure حتى يبردوا كومبليتوم داخل الفور. كما راكم تشوفوا البنات لي مورينغ تاعنا راهم واجدين خرجوا هايلين وشابين. لا بريزونطاسيون كما راكم تشوفوا elle est très jolie très belle très chic donc حنايا على بالكم بلي ناكلوا بعينينا donc essayez de faire une belle présentation. تقدروا ديروهم في لي بتي ساشي هكا في العراس ولا في لي انيفرسير pour les enfants ولا même في الخطوبه ايتو سي تري شيك سي تري بو. فوالا جيسبر هاد لا فيديو تكون عجبتكم. ما بقى لي غير نقول لكم تبقاو على خير تهلاو في روحكم. سلام.